انا الهضمتني تضحك وانا مجروح وتعرف سبب جرحي ومعاناتي. وانا الهضمتني انزف وانت يا حيف بلون النزف متحمر شفاتي. وانا الهضمتني كنت اغلى من الاعزاز وهضيمه قباله وترخص غلاتي. اغلى من الاعزاز، هضيمه قباله وترخص غلاتي. الله. خايب غديت قبال وجهك عود شخاط. ولا. احترقت وحتى ما لما وفاتي. ولا. وانا ظليت احبك ظلت الموس لا يطلع ولا يعبر لهاتي. الله. انا ظليت احبك ظلت الموس لا يطلع ولا يعبر لهاتي. ولك والله استحمل مراية البيت من اصد لها تهزيد الصفات. زلمة مشورب ابو حسين. ولك والله استحمل مراية البيت من اصد لها تهزيد الصفاتي. زلمة مشورب ومحسوب ملاك غشيم وفلحت غربه بحياتي. مع الاسف. بليلة ويوم كل ذاك التعب راح. زلمة مشورب ومحسوب ملاك. زلمة مشورب ومحسوب ملاك غشيم وفلحت غربه بحياتي. بليلة ويوم كل ذاك التعب راح وما بقدرت شكرا من جزاتي. مع الاسف. ولك كنت من اخر عليك مرسال زواج اللي ينقلب بيته وفخاتي. يومك كان اذا ما يخلص وياي. الله. ولك كنت من اخر عليك مرسال زواج اللي ينقلب بيته وفخاتي. يومك كان اذا ما يخلص وياي تجي وتحشم الدنيا رضاتي. هسه يمر عليك الليل وتنام وما تعرض بعينك ذكرياتي. ولك والله امنياتي، ولك والله امنياتي يقدم الموت مثل ما كانت الزفه امنياتي. قمت احرق بروحي حتى دفيك بعد ما شيمت هدم وعباتي. شنو سويت وجازة بحراماتي العلي تلوق بس كلمة اغاتي. الله. قد ما احبك وهادي لك اشياء باسمك سجلت صوم وصلاة. الله.